أوجدها الله في هذه الحياة، ومن حقه أن يحيا حياة كريمة، وأن يكون متزن نفسيا وتربويا واجتماعيا ودينيا. السلام عليكم، يا اهلا يا اهلا يا سهلا يا سهلا. معك عبد الله العلاوي، وانت الان تتابع برنامج 1000 خطوه بموسمه الثالث. في كل حلقه نقابل الضيف وياخذنا كلام لقصص وتجارب ما لها اطار واحد. الاكيد انه بكل حلقه راح تخرج بفكره مختلفه لحياتك. اعتقد ان معظم اللي يتابع الحلقه هذه يعرف سارة الودعاني كشخصيه مشهوره، لكن هذه الحلقه عن ام سعد وسكرة. سارة الودعاني كأم، كيف تنظر لهذه التجربة اللي لا زالت تعيشها؟ كيف الفرق بين الطفل الأول والثاني، تربية الولد وتربية البنت؟ كيف هي كأم قاعدة تتعلم في التربية مع التقدم في الوقت؟ وليش أبناء المشاهير مدلعين؟ حلقة عن تجربة الأمومة، ما هي تجربة غريبة وفريدة، لكن لكل أم قصة، وقصة هذه حلقة مع أم سعد وسكرة. أذكرك تشترك بالقناة وتفعل زر التنبيهات عشان تكون موجود معانا بكل خطوة نمشيها. أما الآن نبدأ مع أول خطوة في القصة. تحدي أول مولود دائما في حياة كل أم أعتقد مختلف مرة. صحيح 100%. أيوة. أول 30 يوم في حياة سعد كيف كانت؟ أول 30 يوم في حياة سعد كانت حلوة مرة والله، بس يعني كانت صعبة بالنسبة لي في نفس الوقت، لأن مهما كنت أتخيل إنه كيف بكون أم وكيف راح تكون الولادة والأمومة، كانت التجربة الحقيقية شوية مختلفة عن اللي في بالي. يعني مو أصعب لا، ولكن يعني يحتاج لها وقت عشان أتأقلم. فأول 30 يوم كانت حلوة، وفي نفس الوقت يعني صعب التأقلم فيها، وبعدها الحمد لله يعني. وأول 30 يوم في حياة سكرة؟ طبعا بما أنها التجربة الثانية كانت يعني أهدى بالنسبة لي بكثير. الطفل الأول دائما فيه مخاوف، الأم تخاف من أشياء كثيرة، يعني الخوف أكثر من أي شيء ثاني. في سكر بما أنها التجربة الثانية كل شيء الحمد لله أخف، بس يعني تجربة الولادة يعني أعتقد تختلف بعد، إنه بعضهم يجيهم اكتئاب بعضهم لا. يعني السكر بالنسبة لي أحلى كمرحلة بعد الولادة، أفضل من سعد، وهذا أتوقع الطبيعي يعني. الطبيعي 100%. بس اليوم يعني دورك كأم الطفلين برضو كمان عندك أشياء كثيرة تشتغليها في حياتك. قديش دور الأمومة قاعد ياخذ من حياتك؟ هي فعلا وظيفة فول تايم؟ ليش والله ياخذ من حياتي 95% صراحة. أي والله، يعني 5% هي شغلي. يعني حتى الحياة الاجتماعية صرت مقلة فيها كثير، وأعتقد يمكن إنه شيء غلط، أو يمكن في نفس الوقت هي مرحلة يعني، وبعدها ترجع الأمور لطبيعتها. يعني من جبت سعد الله يحفظه، أو يمكن حتى من أول ما حملت، يعني صرت مقلة كثير في الحياة الاجتماعية مرة، لأن تركيزي صار في هذا الشيء، وإذا عندي وقت فهو وقت الشغل. ففعلا هي طبعا 100% يعني فول تايم جوب. يعني قلتي قبل شوي انها كانت تجربه غير اللي توقعتيها، ما هي اصعب ما هي اسهل، بس هي غير. ايش كنت متوقعه وايش كان الواقع يعني من جد اللي كنت اتوقعها لعب. مع اني اعتقد اني من الاشخاص اللي قرأت في الموضوع كثير، وكنت يعني مهيئة نفسي كثير ومستعدة لهذه التجربة. ولكن بكلامي هذا ما اقصد انها صعبة، بس حقيقي تاخذ من الوقت كثير، يعني تاخذ من وقت الام الكثير. فإذا هي الأم مستعدة أنها تعطي الوقت الكافي لأطفالها، فكل شيء بالنسبة لها بيكون أسهل صراحة. الخوف اللي قبل مرحلة إنه أبدأ أكون عائلة كان طبيعي ولا لا؟ كان طبيعي، ويمكن عندي أنا كان يعني أقل من المعتاد، يعني إنه عادي يعني. ليه أفكر في الموضوع أصلاً كثير؟ إنه أنا لأن أحس إن ما أعرف، يمكن لأني أنا من أول أحس إني أنا أصلاً أم، أحس إني أنا أم إخواني الصغار. أنت الأخت الكبيرة؟ لا مو الأخت الكبيرة والله، بالوسط. بس يمكن أنا أبغى أكون أم لهم، أحب إني أنا أهتم فيهم كذا، فما كانت بالنسبة لي شيء جديد. بس 100% تختلف إن كوني أنا أم حقيقية ولا أنا أعتبر نفسي أم لإخواني.
فما أخذ مني وقت مرة كثير إني أنا أفكر إني أنجب يعني طفل، لأن فعلا كنت حابة هذا الشيء كثير. أم سعد، يوم انقلبت حياتك اليوم كأم، هل هذا الشيء قاعد يساعدك انك تحقق اهدافك والاشياء اللي في بالك، ولا لا وقفك شويتين؟ والله أنا أشوف طبعاً في كثير أقوال تقول إن الأمومة تمنعك مثلاً من التقدم، والعمل ما ينفع مع الأمومة ومن هالأمور. اللي يقدر إنه يوازن نوعاً ما في وقته أكيد إنه راح ينجز. هل أنا سارة الحين يعني أقبل بالأعمال مثل قبل 100%؟ لا. يعني مثلاً أنا بالسابق إذا عندي تصوير مثلاً بجدة وبعد يلا حبيبي، إذا مثلاً عندي تصوير قبل كان عندي تصوير مثلاً بجدة، بعدين بعد يومين أروح الدمام. تفضل حبيبي. فاللي يختلف بس طبيعة الأشياء اللي تسويها. أيوة أقول لك مثلاً بالسابق أنا أقدر إني أروح اليوم الدمام، بعدها بيومين أطلع مثلاً أسافر. هذا 100% اختلف بعد الأمومة، ما أقدر. فصار عندي مرة يعني يمكن 1% أسافر للعمل، لأني ما أقدر صراحة أترك البيت. هذا اللي أنا أشوفه الاختلاف. هل أقدر أطلع قبل مثلا عادي أقدر أجلس 10 ساعات متواصلة في العمل، الحين ما أقدر، لأن مثلا يكون معي سعد والحين مع سكرة، أو إنه مثلا ساعتين 3 ساعات بالكثير ولازم أرجع البيت. هذا هو الاختلاف في العمل. وفي أمهات مثلا تكون طبيبة، هل هي بتترك العمل وترجع للبيت؟ لا، ولكن أنا ممكن يعني طبيعة عملي أقدر إني أغير في المواعيد شوي. إيه بالضبط. يعني أنا حتى يوم أشوف أصحابي اللي تزوجوا مثلا بشكل مبكر واللي عنده أولاد وهو لسه طالب، أعتقد الفرق الأساسي إنه يقدر يرتب وقته بشكل مو طبيعي، لأنه خلاص يعني الوقت بالنسبة له ثمين مرة. والله هو الوقت ثمين 100%. إيه؟ هو ما يقدر إنه يكون مثلكم 100%. يعني طبعاً. إيه، بس هل نقدر نتحكم صراحة في الوقت 100%؟ لا، لأن مثل ما أنت تشوف الطفل ما تقدر تتحكم فيه. يعني ممكن أنا أكون مقررة شيء معين والخطة كلها على حسب مزاج الطفل. أنا أظن سعد الآن مقرر إنه يمشي يعني، ولا أتوقع إنه قاعد يفكر إنه يمشي. طيب يعني صراحة ما يلامون الأمهات اللي فعلا يوم تصير أم خلاص تترك كل شيء في الحياة، لكن الناس لسه يشوفونك سارة يعني قاعد تعيش نفس الحياة الماضية كذا، وتطلع وتروحي وتجي وشغالة. هو أكيد إني راح أطلع وأروح وأجي وأشتغل وصحباتي موجودين، بس 100% مو مثل السابق. يعني أنا كنت الأول مثل يعني البنات شبه يومي يتقابلون الصحبات، شبه يومي كنت أشوف صحباتي، أو يعني نقول 3-4 مرات بالأسبوع. الحين صراحة يمكن مرة بالشهر، مرة ما فعلا ما أقدر، خصوصا أن سعد اسم الله عليه عمره لسه صغير، وسكر اسم الله عليها لسه صغيرة. فهذا الوقت الأم تحتاج أنها تعطي وقت أكثر للطفل. 2-3 لا يصير الطفل يعني مستقل بنفسه، أسهل بكثير من الوقت الحالي. لكل أم ولكل أب في هذه الحلقة بشاركك فرصة أن تجعل من بيتك، مزرعتكم، استراحتكم مكان آمن للعب أطفالكم. أبداً مساحة مخصصة لهم يأخذون فيها راحتهم ويفرغون فيها طاقتهم بعيداً عن الأجهزة. وهذه الخدمة الجديدة اللي قدمها مركز ووش. مركز ووش أصلاً عبارة عن ألعاب حركية مبتكرة لكل العائلة، لكن قالوا هذا الحال ما يكفي، ودنا يكون لكل عائلة ووش في بيتهم. وهذه هي اسم الخدمة. يجون إلين عندك ويجهزون بناء على المساحة الموجودة، وبناء على الشيء اللي تبغاه لأطفالك، وبناء على أعمارهم يجهزون مساحة مخصصة لهم. الآن باقي خطوة واحدة فقط. بوصف هذه الحلقة راح تلاقي رابط تقدر عن طريقه انك توصل لحسابات ووش وموقعهم وتطلع على الفعاليات اللي يسوونها، وكذلك رقم واتساب اللي تقدر عن طريقه تستفسر عن هذه الخدمة اللي ميزتها توفر عليك الوقت والجهد، وهم يوعدونك ان الاسعار منافسة جدا جدا. اما الان نعود لقصة ام سعد وسكرة.
مساعد تجربة الأمومة دائما تكون من أكثر التجارب اللي الواحد يجرب ويحاول ويرجع ويغلط ويروح، فمهما امتلأ إلا ما تصير أخطاء. اي صحيح. وكمان دائما تجيك هذه النصائح اللي بالمجان، كل أحد يقول لك نصيحة، كل أحد يقول لك نصيحة. أكيد. حكينا كذا أكثر عن أشياء كانت خطأ جربتيها واكتشفت إنها خطأ وعدلتيها بعد. أكثر شيء خطأ صراحة يعني سويتها إني كنت حريصة بزيادة. أي أنا زوجي دايما يقول لي الزود أخو النقص، يعني الحرص الزايد مرة كان خطأ، كان يتعبني، كان يتعب حتى سعد معاي يعني. ويا حبيبي سعد، أتوقع إنه دايما الطفل الأول هو التجارب، ومن هذا الطفل تعرفين كيف تتعامل مع الأطفال الباقيين. يعني كان حرصي الزايد متعب مقلق، كنت عايشة في قلق، يعني كيف ياكل، كيف الحليب، كيف حياته، كيف كانت تمشي حياته، كانت صعبة. يعني كنت حاطة يعني فوق 100,000 قانون وقاعدة ولازم نتبعها ولازم نمشي عليها، ولا إذا طاحت اللعبة لازم نغسلها 100 مرة. كان متعب الموضوع صراحة. هذا كان أكبر غلط أنا سويته، تعبني وكنت أعيش في قلق صراحة. تحس إنه جزء منها لازم الطفل يعيش حياته الطبيعية الطبيعي. هذا الطبيعي أصلاً. هو الطفل ما يعني كثرة القوانين والأنظمة هذا لا يعني إن أنت أم جيدة. هذا متعبة صراحة، هذا شيء متعب. واللي تعب أكثر بعد إنه أنا ما أحب هذه الحياة اللي فيها قيود بزيادة وقوانين وتركيز الزايد. هذه أنا بالنسبة لي يعني يوم حسيت إن الحياة طبيعية والطفل يحتاج مساحته ويحتاج ينطلق بنفسه، حسيت إن الحياة أريح بكثير. وهذا الصح. يقولوا أولاد المشاهير دائما مدلعين. إيه. وين الشعر اللي بين الدلع والله أنا أشوف بعيداً عن المشاهير ولا، أنا أشوف دائماً الأم تحتوي وتدلع أكثر من الأب. لأنه أنا حتى يعني في استشارات أخذها بالأمومة بالعكس كانت تقول لي إنه ترى أبو سعد هو المنطقي، هو اللي لازم تسوين مثله، إنه معتدل. هل أطفال المشاهير مدلعين؟ ما أعرف صراحة عن هذا الشيء، ولكن أنا كنت أعتقد صراحة، كنت راسمة صورة لسعد أبداً ما طلعت مثل الصورة اللي أنا أبيها أو اللي أنا كنت متخيلتها. صورة الحياة، صورة ذهنية لسعد، كيف بيكون، كيف شخصية سعد، أو كيف الشكل العام لسعد، شخصيته. كنت متوقعة شيء صراحة، والواقع شيء ثاني مرة. يعني كنت دايما ما كنت تقول تتوقعين ولدك البريطاني الهادي الحين أنا سعد ولدي حياته وغرامة وعشق الحوش، يحب الخرفان ويرعى الغنم، مختلف تماما يعني عن الشيء اللي أنا كنت أتصوره، وهذا طبيعة الطفل. فما أتوقع إنه أطفال المشاهير لا، هي تجي على مثلا يوم يكون عنده، يوم تسوي لها مثلا حفلة ميلاد، ما تكون حفلة ميلاد طبيعية يعني زي كل الأطفال. يعني تجي في هذه الأشياء. هو لأني أنا أحب لنفترض أنا ماني مشهورة 100% بسوي هذه الأشياء 100%. أنا مرة أحب التفاصيل هذه وأحب أهتم بهذه الأشياء، أبدا ما لها دخل بإني أنا مشهورة أو لا أبدا. سعد يغار من أخته سكرة ولا لسه ما بديت تلاحظيها؟ طبعا أنا كنت صراحة متخوفة من هذا الموضوع، لأن يعني طفل أكيد 100% الاهتمام والأتنشن كله عليه، فبيجي طفل جديد ياخذ جزء من أيوة. بس أنا صراحة كنت حريصة مرة على هذا الموضوع، وكنت دائما أتناقش مع ماما في الموضوع هذا، وإنه كنا نمهد له كثير إنه في سكرة، بتيجي سكرة، وسكرة هي بيبي، وجبنا له دمية وعلمناه إيش سكرة وأول ما جات يعني كنا حريصين مرة إنه في أول لقاء بين سعد وسكرة إنه يكون لقاء ياخذ راحته فيه، هو راح يكتشفها وراح يستكشفها وعيونها، وممكن يحط عينه أصبعه في عينها. فكنا حريصين مرة إنه أول لقاء ما نخوفه ونحسسه إنه لا، سكرة مرة مهمة لا تلعب فيها أو لا تلمسها. يمكن صراحة يمكن غيرتها ما اعتبرها يمكن حتى 10 أو 20%، وكانت صراحة جزء في البداية فقط. هي صراحة مرة سمعت نصيحة وكانت مرة رهيبة، يقول لك إنه إذا جاء طفل جديد للعائلة ورحت مثلا تزور هذيك العائلة، جيب هدية للطفل الجديد وجيب هدية حتى للأخوان الصغار. أيوة. يعني هي صراحة تفرق 100%. أنا أتذكر أمي كانت معلمة، فكانت تقول نفس الشيء، ليش نعطي فقط الطالبات المتفوقات؟ طيب
الطالبة المتفوقة وغير متفوقة يستحقون اللي هو التعزيز، مثلا حلاوة ولا شيء زي كذا. نفس الشيء الأطفال في البيت. فعلا أنا أؤيد هذه المقولة. بديت تلاحظ الفرق بين تربية الأولاد وتربية البنات ولا لسه بدري؟ والله مرة بانت، يعني حنونين أكثر البنات، مع إن سكر اسمين عليه ترى تو 3 شهور بس أحسها فرقت معاي من البداية. والله يعني أحس ما أدري الولد شوية ما أعرف مع إنه يعني دائما يقال إنه سعد حنون اسم الله عليه، وهو حنون اسم الله عليه، بس أحس البنت غير. دائما لما يجي طاري الامهات يجي طاري حدس الامهات. الام عندها حدس، تحس بولدها حتى هو بعيد عنها 100%. صار لك موقف زي كذا؟ صار لي موقف. انا كنت مسافره، كنت في دبي، كان عندي شغل، وكنت خليه اساعد ولدي مع ماما. طبعا انا اساسا امي هي الام الاولى اتوقع السعد، اتوقع يعني صراحه ما شاء الله تبارك الله من كثر ما هي تحبه وربته. انا اشوف انها ربته صراحه. فكان عند امي، فاذكر كذا يوم من الايام كذا الفجر كنت ادق عليها واتصل عليها، وهي مستغربه لانه سعد فعلا كان تعبان، وانا مو بالعاده اني اتصل في هذا الوقت، بس كذا ما ادري ليش احس ان ولدي مو تعبان، كنت احس اني ابي اطمن عليه. طبعا امي ما قالت لي انه تعبان ولا شيء، لانها ما تبي تخوفني. فكنت ملحة بالاتصالات، وكنت أسأل، وكنت بشكل مبالغ فيه. وبعدين بعد ما رجعت قالت لي شفتي هذاك اليوم جننتيني، كنت أبغى أروح المستشفى، كانت تبغى تروح المستشفى الفجر، فكانت تقول جننتيني، يعني كنت أقول لأختك نجل إنه بسم الله حاسة إن ولدها في شيء. ففي هذا الحد صراحة. أكثر شخص واقف معاك في تربية سعد وسكر الله يحفظه؟ أمي طبعا 100%. طبعا مثل ما قلت لك قبل شوي، أنا وسعد حنا شريكين في تربية الأطفال، ولكن لما أتكلم عن أكثر أحد واقف معاي أمي، يعني أنا أشوفها هي اللي ربت صراحة، ربت سعد يعني لدرجة يعني تعور قلبي، أحسها هي متعلقة فيه مرة وهو متعلق فيها، ويوجعني قلبي إنه لأن أمي بالشرقية، فدايما أتمنى أقول يا رب أمي تنقل الرياض بحيث انها تشبع من سعد تشوفه بشكل يومي. مره يوجع قلبي هالموضوع. هو اول حفيد في عائلتكم؟ اول حفيد في عائلتنا احنا. أيوة. بس اهل زوجي لا. تتوقع امك كمان تنظر لك كأم ناجحه؟ يعني ايش كيف قاعد تشوفك كأم؟ امك كيف قاعد تشوف ساره كأم يعني؟ تقول لي ان انت ام، لان انا دائما اقولها ماما احس اني مقصره، دائما اشكيلها يعني. واتوقع كل ام عندها هذا الاحساس، التأنيب الضمير، اتوقع الامهات عايشين عليه، ما اعرف ليش. لان اشوف كل اللي حولي يا الله احس اني قصرت بهذا الشيء وقصرت بهذا الشيء، فانا بنفس الشيء اشكي لامي كثير انه انا احس اني ام مقصره. فهي تقول اكثر من كذا انت جننتيني من حرصك الزايد جننتيني. ان شاء الله انها تشوفني يعني ام جيده. وش رايك لو قلنا ان في رساله واصل ودي انك تسمعيها صراحه، رسالة تقييم هذه؟ حبيبة ونور عيوني وثمرة فؤادي، بنتي وأختي وصديقتي الشيخة سارة بنت سعد، وأم سعد وسكرة. فرصة ثمينة يا حبيبتي إني أوصل مشاعري تجاه ما تراه عيني من جمال أسرتك الصغيرة. بسم الله ما شاء الله. عهدتك يا أمي طول فترة وجودك عندي قبل الزواج بنت بارة وأخت حنون، بلغني الله وشفتك في بيتك زوجة صالحة وأم تحمل في صدرها كل معاني الأمومة الجميلة. يعجبني جدا حبك الفياض لعيالك واهتمامك بأدق حاجاتهم، حرصك واستيعابك بأن هذا الطفل اللي بين يدينك إنسان أوجده الله في هذه الحياة، ومن حقه أن يحيا حياة كريمة، وأن يكون متزن نفسيا وتربويا واجتماعيا ودينيا. بارك الله لك يا حبيبتي في فلذات كبدك، وثقي بأن ما تزرعينه اليوم ستحصدينه غدا. ولتعلمي أنت وكل أم بأن الأمومة مسؤولية عظيمة جدا جدا، لذلك عظم الله لكم الأجر وزادكم في الحقوق، فاستثمروا في أبنائكم ولا تبخلوا عليهم بوقت أو جهد أو مال في حدود قدرتكم واستطاعتكم طبعا، ولا تتضايقون من أي خلل أو فجوة وقعتوا فيها في تربية أبنائكم. دامكم موجودين على وجه الأرض فأنتم قادرين على التعديل والتوجيه السليم.
وأخيرا يا حبيبتي، شرف لي أن أكون والدة سارة الودعاني، وشكرا للدكتور عبد الله علاوي، لأن من لا يشكر الناس لا يشكر الله. يا حبيبتي يا حبيبتي. أنا طلبت من الوالدة صراحة رسالة، قلت لي ودنا أنك تقيمين سارة كأم. بعض الأحيان بعض الأمهات مثلا يعتبرون بنتهم تكون أم يمكن تراها يمكن شوية مقصرة، لكن واضح أنك ناجحة في الاختبار. والله ما أجي ربعها، والله مو كلام مجاملة، من جد ما أجي ربع أمي أبداً في عطفها وحنانها واهتمامها وعطائها اللامحدود. 100% كثير أمهات بيقولون عن أمهاتهم نفس الشيء، أو أبناء بيقولون عن أمهاتهم نفس الشيء، بس حقيقي أنا تعلمت من أمي أشياء كثيرة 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 بحياتي، ولولا الله ثم أمي أكيد وأبوي ما وصلت ولا 1% للي أنا فيه. بدك تربي عيالك زي ما تربيتي؟ ودي 100%. احنا الحمد لله، وانا عشان كذا دائما اقول الدلع، دائما لان احيانا يقولون ان الدلع الزايد يخرب الابناء. الحمد لله ما احس ان احنا شحللنا يعني، لان احس امي وابوي مره دلعونا مره صراحه يعني، وكلمه حق اكيد اني ابي اكون مثل امي وابوي. الله يحفظهم لك ويحفظك لهم. امين يا ربي. لو حتقولي والله كذا كم نصيحة مختصرة لكل أم جديدة، أنت الآن مريتي بهذه التجربة وحتما في أم الآن على وشك تكون أم، وش أهم الأشياء اللي تقولي انتبهي لهذه أول شيء استمتعي، هي رحلة، لأن احنا دائما نفكر بنربي علشان بكرة يصير، بنربي عشان بكرة يفعل، بنربي عشان بكرة يتكلم. هو راح يتكلم وبيصير وبيسوي كل شيء في الدنيا إن شاء الله. استمتعي في هذه المرحلة، استمتعي في كل مرحلة تمرين فيها من حمل وولادة وأمومة وتربية، استمتعي فيها ولا تحطين قوانين كثيرة. يعني كثير نسمع إنه أنا أبغى وليدي يسمع الكلام وأبغى وليدي يكون منظم. لا مو كذا صراحة. أنا أبغى وليدي يكون طفلي، أبغى يكون وليدي أو طفلي أو بنتي سعيد. نبحث عن سعادة أطفالنا ونبحث عن بهجتهم بالعكس، ونعطيهم الأريحية والمساحة الكافية أنهم تتكون شخصيتهم بطبيعتهم، مو مثل ما أنا أبغى ومثل ما أنا أتمنى. لأنه في النهاية أنا سعد مثلا ولا سكر لا هم نسخة مني ولا نسخة من أبوهم، هم نسختهم هم الأصلية. إحنا موجودين نساعدهم في هذه الحياة. هذه يعني أكبر نصيحة صراحة أحب أوجهها، ولنفسي طبعا أولا. اليوم عمر سعد 2 عمر سكر 3 شهور. الله يقر عينكم بهم إن شاء الله. آمين يا ربي. لو تخيلنا إنه هذا اللقاء حيبقى 12 سنة قدام، وسعد اليوم عمره 14 سنة، يا بعد قلب سكر وصلت 12 سنة، يا بعد عمر، فراح يفهمون الكلام اللي راح ينقال. فإيش راح تقولي لهم لسعد المستقبلي؟ أحبك يا نور عيوني أنت، وأحبك يا سكرة يا قلبي. سعد وسكرة هم حياتي، وأجمل عطايا الرحمن وأجمل نعمة ربي يرزقني فيها. أحبكم والله يسعدكم، وإن شاء الله أشوفكم دائما سعيدين. الله يعطيك العافية سارة. هي صراحة على قد ما إنه أحيانا يكون ظاهر على السوشيال ميديا حياة كذا مختلفة، لكن خلف الكواليس ممكن يكون في أشياء كثيرة الناس ما يعرفونها. صحيح. فأنا صراحة كنت مهتم إنه أسمع هذه التجربة، كونك اليوم تعتبر من أشهر الأمهات السعوديات وقاعد تشاركي يومياتك مع الناس، فكان ودنا نعرف ما خلف كواليس هذا الشيء. فشكرا لك. الله يسعدك يا ربي، وتحية لوالدتك اللي شاركتنا. اي والله يعني فقرة ماما أنا أشوف المحور الأساسي هو صوت أمي بهالحلقة. الأمومة شيء لا يقدر بثمن. كل أم تشوف عيالها الأفضل بين الكل، وكل شخص يشوف أمه أحسن وحدة في العالم. هذا شيء متفقين عليه. لكن إذا في قاعدة بعقب عليها بنهاية هذه الحلقة، فإن التربية عملية مستمرة. تربية بعض الأطفال مثل الأرض الخصبة، تزرع وينبت مباشرة، وبعض الأطفال مثل الحرث في الماء، على قد ما تعطي على قد ما تعلم ينسى على طول. وهذا الشيء ممكن يتغير في الطفل مع الوقت، لكن اللي ما يتغير إن التربية عملية لا تنتهي. وهذه واحدة من قواعد كتاب التربية بذكاء، واللي في كل حلقة نقترح إنه نسمع مع بعض كتاب موجود على تطبيق ستوري تيل للكتب
الصوتية. واحدة من المزايا الأساسية اللي شخصيا دائما استخدمها في تطبيق ستوري تيل هي خاصية الاستماع قبل النوم. خلاص انت تشغل الكتاب، بعد نص ساعة يقفل من نفسه وانت نايم على خير ان شاء الله. تجد بوصف هذه الحلقة رابط الكتاب، وبشكل عام كل الروابط اللي تحدثنا عنها في هذه الحلقة راح تلاقيها موجودة بالوصف. أتمنى فعلا إنها تكون مفيدة لك. اشترك في القناة وفعل زر التنبيهات عشان توصلك الحلقات القادمة بإذن الله تعالى. هذه الحلقة وكل الحلقات 1000 خطوة تقدر تستمع لها بشكل صوتي عبر تطبيق البودكاست. أبد راح تلاقي رابط كمان تحت مجمع البودكاست بكل منصاته، اضغط واسمع الحلقة لو ودك تسمع لها مرة ثانية. ومثل ما التربية عملية مستمرة، ف1000 خطوة مستمر بإذن الله تعالى. ألقاك في 1000 خطوة قادمة. كن دائما بخير. سلام.